قل لي. لاباس ما؟ كلمكش حد بالتليفون؟ لا، ما كلمني حد. الحمد لله. والله فجعتني بالله. تعرف ما فما حد شيء كان خير. اذا كان يكلمك اي شخص يا عبيد داخل فايت العاتي يقبل. لا، شنو يقولك؟ ها؟ تو هيك؟ كيفاه؟ عشرة طويلة والتو ما عرفتش الحاتي كيف يبغي يوصل الحاجة يوصل لها لو كان تنطبق السميع على الوطا. دق 25. شنو؟ كلماته ووافق؟ كلماته ووافق. دق. شد روحك يا راجل، اللي معاه الاكتاف عمره ما يخاف. هاي برا المدير يستنى، ازرب. هيا. هاي وين ماشي؟ لا بالك لا وسع، اش بتدير هني؟ وين العادي؟ منك انت؟ ابراهيم قطع الارقاب. قلت لك وين العادي؟ مش هني، في العاصمة، والله في العاصمة. وش تبغيه؟ يا اخوي يرحم والديك ليه؟ وبعد ثم قول للعادي قال لك ابراهيم هذه تسبق على الحساب، والصيد عمره ما يولي ضبع، يضحك على دقنته ما يسواش. وانت رد بالك، كرهي وجنوني من اللي يقودوا للحرس. علي يا محمد، يا علي، يا خدامة اجروني، اجروني يا خدامة اجروني. باختصار الشركة متاعنا تقوم بدور الوسيط، فهمتي؟ انتوما من ناحيتكم انتوما تشريوا العلالش المطلوبة وتحطوها في ال colis متاعنا، فهمتي؟ او توصي سلاح تو يجي ويوريكم البقعة هذه. اشياء عن بعد الشركة متاعنا تتكفل بالتصدير. انتم بالطبيعة ما كنتش باش تلقاو العدد المطلوب مرة واحدة يعني. واضح هذا. ولهذا كل ما تمدونا بكمية معينة نسلموكم فيها السلاح. مفهوم؟ بحيث بعد ما تتم عملية الوسك نتاع البضاعة للخارج باش نعمل؟ نتسلموا المقابل احنا من الخارج نتاع البضاعة. من بعد نجتمعوا بكم نتحاسبوا بالطبيعة نخلصوك، بحيث ما يتم الدفع والخلاص الا بعد اتمام العملية هذه. واضحة؟ بحيث تهناوا الهناء التام، حقوقكم كلها مضمونه. حتى السيد المحامي يمشي معاكم ويقوم بالاجراءات اللازمة القانونية. انا سيد المدير عندي طلب. تفضل. في الحقيقة هي الصفقة كبيرة وتكاليفها باهظه. انا من رايي لو كان تعطينا تسبقه. تسبقه؟ بس تسبقه سي حسين؟ لا، مش ممكن. عليه؟ شوف، احنا سي حسين لو ما تعودناش نتعاملوا مع اللي يجي. لا، نعرف. يبارك فيك، عاد ما تحرجنيش ياسر. احنا كان مش المدام اتدخلت يعني وعملت تليفون والحت، ما كنتش نمشي معكم جملة واحده. لا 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 لا، ما يهمش ما يهمش، كل خير يا سيدي موجود. ان شاء الله. تو ندبر راسي، وانت بارك الله فيك وربي يكثر من امثالك. يعيشك، بارك الله فيك. قل يا سيدي، تحب تشربوا حاجة؟ بطبيعة الحال. تفضل. كل تضيف يد المضيف. تفضل، اعطينا الاسم الكامل. ايوه، تفضل يا سيدي، هاي بطاقة التعريف ندير فيها لذلك. هاي carte visite. ايوه، تفضل. هذه باهي. وخلطوا عليا المكتب، ان شاء الله تلقاه العقد جاهز. يا سيدي بارك الله فيك. ايش عملتوا فيما يخص سعر العلوش؟ اما اتفقنا بالطبيعة ما اقلش من 100 دينار سيد المدير. هاي ما يسالش برا 100 دينار، ما يسالش. مرة توا سامحوني، خليني امشي نحضر العقد. تفضل سيد محمد. هاي في الامان. سلامات، تفضل تفضل. صح يا سيدي. اسمع. انا. جي تو وقت الدهك، وريني عاد ايش تعمل الرجال. تهنى، قلت لك ما عندك كان الرجال. اسمع، باش نحطوا ليد في الليد ونعملوا دخلة قوية، انت تلهب الشري وانا نلهب البنوك. شنو دخلة قوية؟ الجمهورية كاملة باش ندورها ونجيب لك أحسن ما فما وبأرخص الأثمان زاد. أما حوايج عاد اللي وعدتني بيه باش تتمه. شنو؟ باش ترجع لي الأملاك عاد. يا راجل، هو وقته تو. كيفاش؟ الصوف ينباع بالرزانة. كيفاش؟ برا الساعة تو نمشوا للمحامي ونتمموا أمور الصفقة الهائلة، وبعد لي كل شيء سهل. اركب اركب. ماشي، هاي، تفضل سيدي. إن شاء الله بالبركة. يبارك فيك، ايواش. ايوه. تعرف كيف عاد تو من هنا طول على الدوار. حاضر باش، أما ماذا بيا كما اتفقنا عاد تكتب لي الحجة بتاع الملك سي العادي. يا راجل يا راجل، قداش خرنان، الصوف ينباع بالرزانة يا حسين. هي الثنية طويلة، يلا سوق. اش خصلك؟ انا مشيت معاك وريت بعيوني كيفاش كبران خدمت العاتي يرعش من الخوف. خليك منه يا راجل، هذاك ذيل من الذيال. ابراهيم. ها. انت تبغي الحق ولا جنبه؟ الحق طبعا. أنا في راي تخوف العاتي ما تقتليش. كيف هذا كلام؟ أما خير لك ولا تعدي حياتك فار حبس. فار حبس؟ ظن اللي يعني مانيش عايش في حبس، من جبل لجبل ومن مغارة لمغارة، نوم مقطع، هجرة. أمي بين الحياة والموت، وأني بين سوس حباس، حبس القهر وحبس الخوف. وتقول لي ما تقتلاش؟ قداش من عائلات تشردت، قداش من بنية عم تفرقت. والعاتي يحوص حر عايث في الدنيا فساد، وتقول لي ما تقتلناش. لا يا صالح، أني بنقتل، نقتله ونخش الحبس، نخش الحبس بالي مرتاح. الحبس العادي أرحم من الحبس اللي عايش فيه. هاي في العافية. تو انت يا سيدي احوالك منظمة وامورك ماشية على احسن ما يرام، والمؤمن اذا نطق صدق واذا وعد وفاء. الملاك ما الملاك يا رجل، نبدا ربي ما عطاكش الصبر. كيفاش سمعت؟ شنو كيف؟ شيء ما نسحبكش خرنان يا رجل. لا، المسألة ماهيش مسألة خرنين، أما ماذا بيا الحق نتهنى على كل شيء وبرا. قلناها ونقولوها الصوفي ينباع بالرزانة. يا رجل بدل علينا هالموضوع وخلينا زاهيين. يا من عاش يا من عاش. كيفاش يا سي العاتي؟ خاطر رجعت في وعدك. أعوذ بالله من غضب الله. كيف نتراجع في وعدي؟ ماني قلت لك نوصلوا غادي وتو نشبه ونعملوا راي. لا راهو شنو قصدي أنا، ماني عندي 10% مرابيح، قلت تعطيني 5% وال5% الأخرى تخليهم عندك أنت، خليهم ماك باش ترجع لي الأملاك يا سيدي، ويا ناس ما كان باس. كيف تسلم في حقك؟ كيف ما نتفاهمنا؟ لا احنا تفاهمنا يا حسين. لا يا راجل، راه ما فماش فلوس بيني وبينك، مع ناس زوز جيوب، احنا رانا جيب واحد بس. حتى 5% اللي قلت لك عليها المرة الأولى يا سيدي هذيك خليها عندك ونعملوا بها مشاريع. هو راهو احنا فلوس واحدة، هذا ما فيه حتى شك، لكن خايفك يجي نهار تقول العاتي نكرني. كيف يا شكلان؟ العاتي. باهي يا سيدي، ملا متفاهمين، واللي عملك مبروك. حد ما نوصل للبلاد غادي نتعدوا طول للعدول، نكتب لك الاملاك الحوش والثانية وهنشير الظهر. الله الله عليك يا سي العاتي. سوق ما عادش بكري، سوق. تفضل. اثبت البرموس العاتي. هاي خلص قهوة ولا قزوزة؟ مبروك الأملاك. كذلك حاضر باش يا سي العاتي. تعرف كيف ما تو ما عاد عندي كان 5%. في بالي بالطبيعة، وماذا بيا هذوكم خمم معايا مليح وتخدمهم لي بالقداعة. تهنى ما عندك كان الرجال. خد هذا شيك ب 5000 دينار باش تبدا تشري في العلاليش من تو، وكيف تكمل قول لي نزيدك الفلوس. حاضر باش. ايوه هاي تفضل سي العاتي. السلام عليكم. وعليك السلام. سامحوني لقيت الباب محلول خشيت. تفضل. يتفضل عندك كل خير. مالا صالح وسالمة وين؟ عاش يسكنوا هني. مالا قول لي راهي رقية مسكينة جاري فيها، راهي تعبة في جرودكم وتقاسي وتعاني. ما لزك على المر كان اللي أمر منه. اللي في جرة الأرياح عمره ما يرتاح. لا اش فهم؟ شني داير زي اللي شعل النار ويقول الدخان منين. والله عندك الحق، اللي شعل النار هاو جا باش يطفيها يا سيدي. ما نظنش. لما لا ظن المرة هذه. عمي أنا جيت يا سيدي باش نعلمك اللي راني رجعت لك الهنشير. حسين عسلام. الله يسلمك، شنو أحوالك خالتي رقية؟ الحمد لله. وليدي أني الهنشير نسيته من هاك العام كيما نسيت بابايا الله يرحمه. أنت نسيته وأنا ما نسيتاش. سيدي أنا جريت وتعبت وتعذبت وسهرت الليالي وتهنت وتذليت، ولكن في الآخر تحصلت على الهنشير وعلى بقية الأملاك الكل. هاي الحجة باسمي أنا. وغدوة الحي إن شاء الله نهبطك معايا للعدول ونكتب لك الهنشير باسمك، وتولي حتى أنت عندك حجة عادلة باش ما عاد حتى حد يتلطى عليك ويدعي ملكية الهنشير. حقها حسين؟ حقين ولا ثلاثة؟ شني؟ ندرى هذه لعبة أخرى ولا كيف؟ أخرى ولا كيف؟ تسكت على راحك، ما عادش تتكلم، شوف بعينيك ولا كاو كي يبدا عندنا واحد باش نخبطوه ونعطوه طيحة تو ندوك أنت. حسين. نعم. قل لي كيف رجعت الهنشير؟ والله يا عمي هذه حكاية طويلة ياسر، تو اللي صار صار. المهم رجعت لك الهنشير ورجعت الأملاك الكل والحمد لله. حق حسين. يمصري ريم ريم ريم. الحمد لله الحمد لله، ما ضاع حق وراءه طالب. باش بنفرح. حسين ردنا الهنشير. مبروك عليكم. علينا كيف؟ لحتي مش مبروك عليك. نوضي نوضي افرحي واضحكي للدنيا ثمش ما ربي يفتح عليك. ومن قال لك اللي يفرحكم انتم يفرحني انا؟ بصي بصي يسمعك باباك. وخيتي انت راه خيرتك ساكته. ملا خلوني ساكته. طفله ما تقولي ليش اش بيكي؟ لكن مدة مشيكي قد بعضك. مريضه يما مريضه. ليش مريضه؟ قلقني فكري مش باغي ينسى كلامك. كلامي؟ تفكري يما منين قلتيلي الراجل ما ينحقرش. يا ريتني سمعت كلامك يما، يا ريتني سمعت كلامك. تفكري يما. يا بنتي ايش نتفكر؟ العاتي. طفلة اش بيه العاتي؟ شي ما بيه، راجل كيف الرجال والراجل ما ينحقرش. مشكا قلتيلي؟ عجيب وخرايب. ومناش تستغربي يما، مناش تستغربي. العاتي اللي حقرت الناس الكل ولا يسكتوا بيه في الذرية. صحيح ولا يسكتوا بيه في الذرية، لكن حسين يرحم الفاد اللي تخبط فيه جايب له راسه في التراب. كان رضت بيه واحدة منا من بنات الدوار وكان لقيه صدر حنين، كان يكون العاتي هذا اللي شعل النار في الدوار. خيه على بنادم يقتل خوه يمشي في زناسته. العاتي يعطيه عاطية وضربة خاطية تجيه إن شاء الله. يا خو انت وش فكرك فيه؟ مش انت بشرتيني برجوع الهنشير؟ والهنشير مش كان عند العاتي؟ ايه عاد هذا يفكرك في هذا. طفلة انت ما تقولي ليش اش بيكي وليتي تتكلمي بالنحو للغاز؟ حبس علينا العقل والدين بجاه الحسن والحسين. طابش العشاء. مازال شوي. مازال شوي ولا مازال شوي؟ التو بعشاكم انت طيبوا في راس بهيم ولا شنو؟ الواحد مع نيقة قريب تصعد لخالقها وانتم التو بالعشاء. هذا وقت العادة، لكن تحبنا نطيبوا على الفحم وما نطيبوش على الغاز. نزيد شوية ونوطي الغاز. شديني في الغاز وموتي في الغاز. خالها ذرعها قالت مسحورة. شنو؟ انت تبغيني نهز الكرهبة ونمشي نتعشى في السوق ولا كيف؟ باهي والله. غاز غاز ماذا بيك على الغاز؟ خير عزوز. خير يا وليدي ما تغشش روحك. وحسين هكا وين؟ مش هني. مش هني. قاعد يتمرخى السيد. قول انا من غدوه يبدا في شريان العلاليش، النهار اللي يفوت بحسابه فلوس راهي مش كروية. باهي. بسم الله الرحمن الرحيم. علي اللي بيقتل ولادي، وما بيقتل ولادي. ما تخافيش يما، ما تخافيش. انت منك وش تدير هنا في حوشي؟ ما عرفتنيش. ما عرفتكش وما نبغيش نعرفك. انت اش تدير في الحوش؟ كبرت عادي وليت تعمل فيها سيادك اللي ما تحشمش، تسمع فيهم في الكلام. انت منك. ابراهيم. ابراهيم، انت وينك يا راجل؟ انت وينك غبت ياسر؟ شنو احوالك؟ تسأل فيا على احوالي يا غدار يا منافق. أنا إبراهيم ونعرفك مليح، وأنت تعرف إبراهيم ما نسمحش. نعرف كل جرايمك، دسيسك، نعرف عليك كل شيء. إبراهيم، إبراهيم. حسين، أنت اقعد بعيد، هذا موضوع يهمني. إبراهيم اسمعني يهديك. فاهمة يا حسين، فاهمة. أني فاهم وعارف واجبي. أنت حشرة، والحشرة يلزمها تموت باش ترتاح البشر من شرها. إبراهيم غير فهمني بركي يا إبراهيم، مش لازم تقتله. شوف، هاي الحجة، هو العقد. اليوم برك نحيت له الارزاق ونحيت له الاملاك، لعبت له لعبه ما يتصورهاش، ما ينساهاش لاخر عمره. نعرفه طماع، عملت له مسرحية خلته يبيع ويشري مع شركة وهمية لا وجود لها، لا في المنام ولا في اليقظة. زعما باش نزيد نكمل نتركه ونبيعه في الملمه وما فهمنا يا ابراهيم. اما الله غالب، انت اللي تزيدني باش نفضح الخطة ويفهمها. لعبة يا حسين، لعبة. اقتل اقتل يا ابراهيم، اقتل اقتل. يما، يما ريتك ما جبتيني. يا فضيحتي، يا عاري قدام الناس. اش نقول للناس؟ لعبت لي لعبة وحصلت فيها زي الضبع. قبر مشيد ولا خيال بشوم، موتي خير من حياتي. يما. بلاش نطولوه، هي قصيرة. أني قاتلك. إبراهيم يزي يهديك، اسمع كلامي. انت قلت لاش انتقمت لخوك، يزي فيه البركة. برا سلم روحك، ربما يخفوا عليك يا إبراهيم. تحب تباصي على واحد تجيب. أنا ابن قلت لك، هذا ما فيه حتى شك، لكن مش تو. خليك ذوق العذاب، عذاب القهر، عذاب المذلة، وبعدين موتك عندي أسهل من شربة ماء. العزوز. عزوز. ولادي بيقتلوا ولادي. اجيني حواليك. لا باس، هاي ما تخافيش ما تخافيش. غسر وتعدت، غسر وتعدت. هزوه داخل، هزوه هزوه خلي ترتاح. هاي بشوي بشوي، هاي امشي. ما تخافيش ما تخافيش. يا حسين يا حسين، أم أنت ما أفهمك. مرة لعبة لعبتها لها. اللهم صل على النبي، الله يرحم الفؤاد اللي تخبطت فيه. كيف جاتك الفكرة؟ ديما ذهنك حاضر. تبارك الله تبارك الله. الوقت ما عادش وقت لعب، هذيك هي الحقيقة سي العادي. كيف هذيك هي الحقيقة؟ ترى تفدلك ولا هذه نيتك؟ فدلك. اللعبة لعبت هذيك انت، ما لعبتهاش لابراهيم. ضحك حكيت ولا ثلاث حكات؟ شبيك؟ تخيل الناس بهايم انت. كل واحد شيطانه في جيبه سي العادي. بالله. والمحامي والشركة ايه والعقد اللي عملناه. هيا زينة زينة بالدوعة ياسي. والفلوس والعلاليش والمتوظفين والمشي والجي والبيع والشراء، كل مسرحية. مسرحية مسرحية. هل انت كنت ناوي بتغشني؟ انت غشيتني، ها؟ كنت بتشاركني في 100,000 علوش، 100,000 علوش. باهي نفرض مسرحية، لكن احنا الشركة العلاليش وين بتحطهم؟ ها؟ يا ما خص عقلك، شري لك مليون علوش، احكي لكل شنية ونتواصل، حبر على ورق، نجيب لك التوصيل وتتصح في الشيك، نجيب التوصيل تصح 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 تصح، نبيعك مع البنوك، نبيعك في جرودك، نهريلك راسك، خليك فرح بس. الفيزا امك وطير من هنا. تكذب انت، تكذب انت، كذاب. مش صحيح مش صحيح، تكذب. انا العاتي يا حسين، انا العاتي، 100 منك انت ما يقدونيش. العقد العقد صححت بيدي هذه، والصفقة تممتها لي انا روحي. انت كذاب كذاب. حتى 5% باش نتراجع فيهم اللي وصلك يزيك. الاملاك الاملاك حرام فيك، كل ما اعطيته لك حرام فيك. غدوة الصبح غدوة الصبح نهبط العاصمة، على الفجر نهبط العاصمة ونمشي للشركة ونعلمهم، لازمهم يردوا بالها من واحد ثعلب كلب كيفك. طب شوف يا حسين شكون يحط راس الاخر في التراب. كذاب كلب. مسكين العاتي. هاي هاي هاي، بارك الله فيك، يعطيك الصحة يا رفيق. شوف بالنسبة لبقية الخطة راني اضطريت باش نلغيها. لا لا لا، مشيت على أحسن ما يرام بعد اللي حاجتنا قضيناه، ولذلك ماذا بيا من تو تمشوا تفرغوا الشركة، ما تخلوا فيها حتى أثر. لا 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 وثائق ولا تجهيزات ولا حتى شيء. وكذلك بالنسبة لمكتب المحامي ما تخلوش كالأثاث. اسمع، الشركة ما تخلوش فيها ال plaque، وما تخلوش ال plaque متاع مكتب المحامي زاد. لا مش لازم تسكروا ببان بالكدا. ايوه اسمع، العاتر ممكن ياسر يجي غدوه، ما يلزمش يراه منكم حتى واحد. به سلم لي على الجماعة الكل، يعطيك صح. باهي يا سيدي، امري لله يا سيدي، متفاهمين. ايوه يا سيدي، ما انت ما قريت الاعلان. اي والوقت ما عادش يكفينا، وخير البر عاجله. ماذا بيا غدوه نتقابلوا في البلاد ونتفاهموا على كل شيء. ماك تعرف عمك مبروك حساباته ديما مضبوطة. عاد غدوه يا اخي الواحد والله. ما تفكرش ياسر، غدوه يعني غدوه. ما هي يا سيدي؟ 2 مليارات ربح. 2 مليارات. هذه كيف ما قال صفقة العمر، الواحد يديرهم في البنكة ويرقد ويرتاح ويجعل لا من خدم. حق ولا لا؟ ايه حق. اما والله في الحقيقة انا في العافي والله بقدر ماني فرحان لك بهالصفقة الجديدة، بقدر ماني انا متأسف في الحقيقة مش نخليك وحدك في الهنشير. لا لا يا راجل، صاحب المضرة ماهوش صاحب. يا خويا انا نصارحك، تعرف انا ديما صريح لفم فم. بالله علي ايش خلالنا؟ لا هنشير ولا ارض ولا سند، حتى الدار اللي نسكنوا فيها فكهنا ايش على فيه تقريبا شنو بربي تتفرهد الامور، تو الواحد يعمل دويره ويعمل ثانية وايش بيعمل حتى هنشير، خلاص ربي في الوجود. كلام صواب وما عندي ما نقول في الحق. بالله يا مرحوم الوالدين، المحامي هذا وين مشي؟ محامي؟ ما عندناش محامي هنا. كيف ما عندكمش محامي؟ وانا جيت حتى هنا في المكتب نتاعه. يا خويا ما عندناش محامي هنا، كان مقر شركة وسكر عندها. الواشي هذا. ظهر كلام حق ولد الحرام. ننبه عليك، هذه آخر مرة نراك فيها هوني. حاضر، واذا كان مازلتي تشبحيني حتى واقف قدامك بعد المرة هذه ديري اللي تبغي. باهي، ايش اسمها الشركة؟ شركة هاو مولاها اعطاني البطاقة هذه نتاع المدير، هذه نتاع المدير. شركة التغذية والتجارة العالمية. هي هذه هي. زعما الوزارة عندها تأثير على الشركة هذه؟ هي ما توا ما عادش وقت. حاولي يا ميمة، حاولي. معلم حسين سي وش بيه؟ هذاك نحسبوه حني علج. اظهر جن ازرق سي. عجب. اي والله يا سيدي لو كان ما عرضنيش عمك حميد وحكالي انا نصدقها. ايش بيك؟ الراجل قال لك رجع املاك الكل، الحوش والثانية وهنشير عمه. ما ضاع حق وراءه طالب، يمهل ولا يهمل. أب. هاي الرجال اللي تصبر ولا بلاش، ولا تراب يمشي عليه العاتي وبعد تالي ينقلب عليه قلبه واحدة. أولاد جهة. ونزيدك زيادة، قال لك املاك عيلة حسين وعمك حميد كان واخذهم بالزور والحيلة، لا فرنك لا خروبة. أبا يا حني. هي غير اسهل عمك حميد كي يجي تو يحكي لك. وانتم النهار وما جاب النهار مكوكشين على بعضكم زي المعيز. انت شبيك تشبه لي؟ لاباس شبيك تشبه؟ أنا نعرف كل ما يدور في روسكم وفاش قاعدين تفكروا تو. حسين ظهر صيد وعدها على العاتي. أضحكوا تو، أضحكوا بدوا زي ما عينكم، لكن إذا ما نخليش حسين يكب على التراب ويزحف على ركابه ما عادش العادي. كل ما يدور فيه حسين الحوش الثانية نشيل الظهر ما يجوش ظفر من أظفاري. وانت ايش تدير هنا؟ ايش تدير هنا؟ طردنا حسين وجاب خدام اخرين للهنشير. طردكم للهنشير؟ كيف يا نايجة؟ هو يقول لك اظهر من الهنشير، انت تظهر؟ ونيش مازال عندي مندير غادي بعد ما ولا الهنشير لاماليه. هنشير هنشيره يا كلب! ما تقولش كلب، ما تقوليش كلب، حتى امك طردها من الحوش، وكان ما جبت اني الخدامة ونقلنا لها حوايجها. نقلتوا لها حوايجها؟ وين نقلتوا لها حوايجها؟ وين نقلتوا لها حوايجها؟ وين؟ الخربه. الخربه؟ وشكون قال لك هزها للخربه؟ هي قالت نكلوني غادي. هي قالت نكلوني غادي. يا خربة، يا خربة، نكروها يا خربة. اسمع، في ساجلة الحرس نهار بيشوف. الله يبارك. انت ما قال لك اظهري من الحوش وروحي للخربه. يا وليدي لا، واش عندي ندير غادي؟ واش عندك ديري؟ ضيق عليك ربي يما، ما لقيتك انا الخربه، الخربه يما، الخربه. لا. وين المقرود؟ لا وليدي، وين المقرود؟ قال واش تاني فيها المقرود؟ يا وليدي اهدي، افضل. ها تاني فيها المقرود. أطفال. قعد. نقتله نقتله. من هو اللي طلقك؟ من هو عاطي؟ من هو اللي باش توصل؟ يهديك يا وليدي، يا وليدي يهديك. توبي عليك. أطفال، اسمعني يا ولدي، أطفال يهديك. الصوت الا من اعطاني عوينات نتفرج بيهم على العاتي وعلى اللي جاري فيه. يا كلب، يا غدار، كبر راسك يا حسين حتى تبعث ام العاتي للخربه. ها؟ يا ولادي، يا ولادي، غير قول شبيك يا عاتي، شنو تحب؟ هواني قدامك اصرخ فيا يا عاتي، يا ولادي. عاتي يما تكلم. وين حوايجي؟ وين بيت النوم؟ وين بيت الفطور؟ وين حطيت حوايجي؟ تكلم. المخزن. في المخزن، حوايج العاتي في المخزن. وقال ولادي، يا ولادي، يا ولادي، يا ولادي. اجري قاعد عمك حميد، برمشي ناديني على صالح ولا حميد ولا حتى كرامة. ووو عليا. ما تزيدش توسخ ايديك بجريمة اخرى. الحرس قد يوصل، خليه يخدم خدمته وياخذ العدل مجراه. يا بنتي على ولادي، يا ولادي حسين مات، انا رجعت روحك ولادي حسين، حسين، حسين. لاباس يما، لاباس. الله يهلك الهالك يا رب سيدي، يا رب سيدي يهلك من هلك. يهلك اصحاب الشر يا رب سيدي. وين ولادي؟ اش حسي روحك يا ولادي؟ لاباس يا يمي، لاباس. لاباس.